عندي contact من الاتفاق السعودي، كانت عندي الامارات، الامسيه كان عند مولوديه الجزائر، وين تكلمت مع عضو من الفريق، وفي هذو الايام زاد اتصل بيا واسمو، اتصلوا بيا JSK، اتصلوا بيا الموب، mais الحمد لله انا ما نكذبش عليك، لقيت راحتي في اتحاد بسكره رغم المشاكل اللي راني نمر بها. وصلنا لظروف اللي لا غالب واحد ما لقاش واش ياكل. حنا عندنا عائلات، عندنا دراري. الوعود راهي يوميا الوعود، وين درنا كما نقولوا وقفه، ماشي وقفه احتجاجية ولا باش السلطات واللي قايمين على الفريق باش هما كما نقولوا يفطنوا على هذا الفريق. يلا غالب، واش راح دير؟ هذه هي اسلام. على كل حال انا نهضر على نفسي خويا، انا ما بخلتش على هذا الفريق، وان شاء الله يا خويا الا كملت هكذا يا خو كما يقول لك نشبع يما ونشبع خاوتي.